سمعكم خوتي، تحياتي لكم. حنا شفنا هنا فين وصلات. من terminus الى هنا. بقى وحده قهوة السفير و الواقعة اللي وقعت اليوم في البرنوسي مع 11 ديال الصباح، السيدة اللي ضربها تروماي. انا والله ما فهمت، انا التروماي يلا خارج من المحطه، ما كاين حتى شي 100 متر. وغالب في الامر هو الترام départ ديالو باش ضربها من ال départ. واش هذا شحال جاي او جايبها ضربه واحد جرب واحد 400 متر ولا 500 متر. دار لي هذيك الحاله، ما عرفتوش انا بشحال غادي. اللي شاف هذيك الحادثة يقول راه براق ولا train ولا شي لعيبة بزاف بزاف باش يديرها بين بالله هذاك طير، حيت وليتو كتدخلوا البراهش يسوقوا، هذا هو المشكل. هاد الناس ديال الترام خصهم يخدموا شوافريه، الناس بعقولهم راه كيخدموها البراهش، كيتم جايب واحد السرعة. شي بزاف هادشي. هاد مول هاد الفعلة راه خاصو يتحاسب، راه ما يمكنش وما يمكنش عباد الله تروما يدير هذيك الحاله، وفين يلا خارج من المحطة ديالو. كنا جالسين في القهوة حتى كيبان لك السيدة مسكينه غادي كيشتت فيها هذاك الترام. وكيتم غادي بشويه، كيفاش ضربها هاد السيده؟ الله يرحمها في هاد النهار هذا. راه بزاف والله حتى بزاف، حق الرب هذاك الشيء راه بزاف. اللي شاف شي واحد زعما هذاك الشيء راه ما تقدر تشوفو، كرفسه فرتسه، غادي طاير تا من ال pare-brise ديال التروماي تفرشخ. هذا راه بين غادي طاير من ال départ، ما اش من سرعة غادي بها. السرعة وما كاينش هذاك ال grillage. ديما. البلاصة اللي ما فيهاش. والغريب في الامر كما كتعرفوا ما بين السكة والتروماي لتحت راه كاينه شي 20 سنتيم، الا كان غادي بشوية راه غيضربها، غيدفعها، غيلوحها، ما غيديرهاش تحت منه حيت ماشي عالي. هادشي راه خاص تاخد اجراء. دابا السيدة مسكينه جابوها للسبيطار منصور في ميكات كلها، وباقي ما تعرف، باقي عائلتها باقا ما جاتش. صعيب حتى العائلة ديالها ما بانوش. خاطر باقا الصنداله ديالها مسكينه تما كاينه. وكنعزيو عائلتها من هذا المنبر، وتحياتي لكم اخوت، وبارطاجيو معكم الفيديو. يلا الله يعاونكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد.